اصحى، اصحى وفوق يا اللي انت في غيبوبة. والله العظيم انت في غيبوبة، اقسم بالله انت في غيبوبة وصعبان عليا لانك عايش جوه قلب الغيبوبة، والدنيا ضحك عليك والسكينة سرقاك فوق قبل فوات الاوان. ياما ناس وقعت وما قامتش، وده اللي حصل فعلا بموت الحاج جابر وكأنه بينعي نفسه. قبل ما اتكلم عن اللقاء الاخير قبل موت الحاج جابر بعد ما طلع من المستشفى، حابة اقولك ما تقارنش معيشتك وحياتك بمعيشة الاغنياء، لا قارن عبادتك بعبادة الاتقياء. الدنيا فانية ودار فناء، والآخرة باقية وهي دار البقاء. اللهم إنا نسألك حسن الختام. هتكلم دلوقتي عن لقاء من أواخر اللقاءات بتاعت الحاج جابر بعد خروجه من المستشفى رحمة الله عليه. قال كلام كله حكم ومواعظ، بس اللي يتعظ وللي يفهم وللي يحس. كان وقتها ملموم حوالين أولاده وأحفاده وزوجات أولاده، كان في قمة فرحه وسعادته إن ربنا بعد ما وقعه وقعة جامدة قوي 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 قام منها. هو نفسه مش مصدق إن هو خرج من المستشفى ولسه عايش، بس حاسس وعنده إحساس بالغ إن الموت هيجي بغتة، إن الموت هيجي على غفلة وفجأة. هو جوه نفسه حاسس إن دي أيامه الأخيرة، وكأن كل كلمة هو بيقولها وبيطلعها منه أكنها كلمات الوداع والرحيل. في وسط القعدة دي وفي وسط التجمع الجميل ده مع الأولاد والأحفاد، كانت نظرات الحاجة سعدية غريبة قوي للحاج جابر، وكأنها بتودعه، وكأن قلبها حاسس إن هو هيموت. بقت تبص فيه قوي وتتودع منه، أكنه هيوحشها. هو فعلا هيوحشها، هو الحاج جابر وحشنا كلنا. آخر لقاء ليه اتكلم وقال، وطلع يكلم جمهوره وحبايبه ومتابعيه. قال أنا بحب أشكر ربنا أولا وأخيرا، الشكر لله وحده، وبشكركم ثانيا، والحمد لله الذي عافانا مما ابتلى به كثيرا من خلقه. وقعد يقول إن هو بيشكر كل حد دعاله، وبيشكر كل حد اتمناله الخير وحتى اللي ما اتمنالوش الخير. وقال في كلامه سبحان من يحيي العظام وهي رميم. هو فعلا هو حاسس بنفسه وعارف المرحلة الصعبة اللي مر بيها وقد ايه كانت قاسية وصعبة عليه، ومش مصدق ان هو عايش وسط اولاده واحفاده وحبايبه، لانه مر بمرحلة صعبة جدا. وقال ان الانسان بيعيش على قد ما بيعيش، ويروح يمين ويروح شمال، الواحد اخرته ما بياخدش غير عمله. وقال انا كنت في فترة صعبة جدا وفترة تعب متأخرة جدا، لكن بفضل الله وقوته وإعانته ليا ربنا رجعني تاني وسط حبايبي. وقال أنا أحب أذكر نفسي وأذكركم معايا إن الموت بيأتي بغتة، ولا يغرنكم الحياة الدنيا. وقال إن كل ولادي وأحفادي واقفين جنبي، وأخص بالذكر الحاجة سعدية اللي كانت كل كلمة بيطلعها عينها عليه، هي بتتودع منه، وعشرة عمر وحب عمرها. وقعد يقول ان دي جلسة في حب رسول الله، وحب رسول الله كنز عليه افضل الصلاة والسلام. وكمان اتكلم على الناس اللي بتحب تعمل فتن بين الناس، وقال وقتها اوعى تقول حاجة غير الحقيقة،
اوعى تكذب، لان الحقيقة هي اللي بتنجي صاحبها. لان وقت تعبه في المستشفى وفي عز تعبه ووجعه، في ناس طلعت وكتبت ان الحاج جابر توفى، لكنه قال والله ما هياخد الروح الا اللي خالقها. ووجه رسالة نارية لحمدي ابنه. الرسالة دي بنسبة 1,000,000% موجهة لحمدي، لأن عمره ما هيتكلم بالحرقة دي غير على ضناه اللي وجعه، ضناه اللي ما عملوش أي حساب في عز تعبه وضعفه ورقدته في قلب المستشفى، في الوقت اللي كان هو طالع بيطلع مراته وبنته خلاص، وهما خلاص الحجاب اتقلع، الحياء اتخلع، الأدب والأخلاق راحوا في داهية. في نفس توقيت تعب والده عمل كل السيرك اللي هو عمله ده، في عز الوقت اللي أبوك محتاج لك قوي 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 انك تكون جنبه واقف معاه في شدته، ملقكش جنبه. الدنيا غراك، والدنيا لهياك، والدنيا مزهزهة قوي في عينك، لدرجة ان انت عميت عن مرض ابوك وتعبه وضعفه. الحاج جابر وجه له رسالة وقال له اصحى، اصحى وفوق يا اللي انت في غيبوبة، والله العظيم انت في غيبوبة، اقسم بالله انت صعبان عليا لانك في غيبوبة، والدنيا ضحك عليك والسكينة سرقاك. فوق قبل فوات الاوان، ده ياما ناس وقعت وما قامتش، وده اللي حصل فعلا بموت الحاج جابر. وقال كمان الحاج جابر وقع وقام، جايز له شوية ايام يعيشها، الله اعلم، فالحق نفسك وفوق. وكأنه بيقول له تعالى، تعالى شوفني قبل ما تشوفنيش خالص، تعالى تودع من ابوك، ما تخليش الدنيا تسرقك وتلهيك عن ابوك وامك وعن حياة الرفاهية اللي انت عايشها، والدنيا عمياك عن الحقيقة ان دي دار فناء وليست دار بقاء. وقال كمان الحاج جابر فاعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا، واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. وقعد محمود يمازح أبوه ويقول ادعوا له ادعوا له يعمر بيت أبوه، وبس راسه وقعد يقول له ربنا يخليكم ليا حاج جابر، وما يحرمنيش منكم، ويجعلكم برين بيا على طول، ويجعل أولادكم برين بيكم زي ما انتم برين بيا، اللهم أمين. ورد عليه محمود وقال له زمان وانت بتحكي لنا عن والدك مش كنت بتعمل معاه كده وبتبره؟ ولما احنا نعمل معاه كده هيتعمل معانا كده، زي ما هتبر ابوك وامك هتلاقي اللي يبرك، هتلاقي اولادك برين بيك. وقال محمود ان ابوه دايما كان بيحكي له كان بيعمل ايه مع ابوه، وقال كلام كده يوجع ويكسر، قال صواريخ، قال كلام فيه صواريخ، فيه لغم. قال الحمد لله هي دايرة وملهاش مخرج، انت هنا هتلف وهترجع لك تاني، لو لفت بغلط هترجع لك بغلط، ولو لفت بصح هترجع لك بصح. راح رد عليه الحاج جابر وقال له كما تدين تدان، تزرع فل هيطلع لك فل. وكان دايما في كل كلامه بيأكد ان الكلمة الطيبة صدقة، مفيش حاجة احلى في الدنيا من انك تبر ابوك وامك عشان تلاقي اللي يبرك في كبرك وعجزك، عشان ولادك يعملوا معاك زي ما كنت بتعمل مع ابوك وامك. اوعى، ده الدنيا دايرة ودوارة وهترجع لك. كسبت دعوات ابوك يا محمود انت ومحمد وحسن، وخسرت دعوات ابوك يا حمدي،
ارجع وفوق، ارجع، الدنيا لهياك زيادة عن اللازم. ارجع عشان ربنا ما يستدرجكش. ربنا عمال يزهزها معاك يا حمدي، بس للأسف هو استدرجك بموت أبوك، ودي حاجة كبيرة قوي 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 في حد ذاتها. مفيش بعد الأب والأم حاجة، صدقني. العيال بتنفع ولا زوجة بتنفع؟ مفيش دعوة صادقة خير اللي طالعة من قلب صادق من أب وأم، وهي دعواتهم اللي بتقعد لك في حياتك وبعد ما ماتهم. فربنا ينور بصرك وبصيرتك، ورحمة الله عليك يا حاج جابر. ربنا يرحمك ويغفر لك ويسكنك فسيح جناته ويرزقك الفردوس الأعلى من الجنة.